هذا نشوف فيه غالي انا 65، الناس قاعدة تسوم بصح ماشي قاعدة تشري. اسمع، نحن رانا زواولة وفقراء، وكي نشوف النسبة تاع هنا تاع سوق راس، النسبة قليلة تاع زواولة غلبوها النسبة اللي لبس بها. اليوم العلب قد يدير النخاله رفروفه التالي خلاص دير 450. اليوم هذيا زايدة واحد 2 ملايين على العام اللي فات. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة انتر نيوز. اليوم رانا متواجدين في السوق الجواري الاسبوعي كما يطلق عليه بالرحبة في ولاية سوق هراس. جدل كبير حول اسعار المواشي بين هذا وذاك، في ارتفاع وانخفاض. اليوم عدسة انتر نيوز سوف تتقرب اكثر من المواطن السوق هراسي والموالي السوق هراسي من اجل معرفة الاسعار الحقيقية وسبب الارتفاع اذا كان ذلك. السلام عليكم. سلام. وش عندك اليوم دخلت السوق عمي؟ ها عندي كبش ونعجه. وش سموك ان شاء الله؟ اعطوني 65 في الكبش. 65 في الكبش. اي. والنعجه؟ النعجه عطاو 5 2 ملايين. الناس هاي واقفة هاك تستنى، هاك تشوف فيهم. انت شفت قبيلة تهدر معاه قلت له قلت له هذا نشوف فيه غالي انا 65، الناس قاعدة تسوم بصح ماشي قاعدة تشري. par rapport الاسعار العام اللي فات والعام هذا معليش، 65 تشوف فيه غالي وما شتيش التعب نتاعو، وما شتيش العلف قداه راهو يدير درك. راك تسمع يا مهم ترح بلاك يا وتعب عام عامين وانا تعب عليه. واش رايك يعني يخلص 65 يخلص؟ 3 سنين ويسرح بها. او سارح. انت البايع تشوف فيه بلي هو رخيص، وانا شاري نشوف فيه غالي. هذه ومن حقك يا اخي الكريم. اسمع، تبع مصروفه هو يبيعوا بسبعة ومش يسالك وش وكله هو وش خسر عليه هذا. قداه اليوم العلف يدير قداه يدور. بلاش. اليوم العلف قداه يدير النخاله رفروفه التالي خلاص دير 450، كاين ولا لا يا ودي؟ سارح هذا الحاج. صلي على محمد. قداه شريتيه؟ نقولوا هاك شريتيه ب 3 ملايين، شريتيه ب 3 ملايين وصرحت عليه عامين. والله ما مش تاع السرح خلاص، مش بالشريعة. معليش، تشري له ثلاثة قناطر علف. إيه. وقداه ثلاثة قناطر علف؟ 2 ملايين و100 ألف من الفوق وزيد لها كرسة. راك فاهمني ولا لا؟ قداه صباح الكبش؟ خمسة. عامين تعب راحت باطل يسرع على الفارغات غالب. انت كي تهضر كيما تسمى انت وياك كيف كيف، علاه تهضر كيما هكا؟ bien sûr كون جيت شاري ما تقولش كيما هكا انت. نشريها انا لا يعرفني انا نعرف. اخويا السلام عليكم. اسمع، نحن رانا زواولة وفقراء، وكي نشوف النسبة تاع هنا تاع سوق راس، النسبة قليلة تاع زواولة غلبوها النسبة اللي لبس بها. فهمتك؟ فهمتك الحكاية؟ درك اللي عنده يعبس اللي ما عندوش. برك هذا ما نحكي لك، برك هذا ما نقول لك. درك كاين ناس راهي تسلف باش تعيد، كاين ناس زواولة درك قاعدين يسلفوا باش يعيدوا. الرحمة راهي تقطعت من الاخر. ها الاسعار طلعت وعلاه ما قوش وش يوكلوا، برك ما قوش وش يوكلوا. انا نشوفها السماسرة هي اللي خويا اللي طلعت الاسعار، السماسرة هم اللي طلعوا الاسعار. تروح تشري من عند مول الشيء يهدر لك باسم السوق، يقول لك باسم السوق، ما يبيعش ليك كيما نقولوا احنا وش تعب هو، يهدر لك على اسم السوق، يقول لك السوق وش قال، والسمسار هو اللي طلع السوق برك هذه. خويا انا عندي خرافين مربوطة، عندي خرافين مربوطة ماكله 60 قنطار صح من عام الاول للدرك 60 قنطار، تفهم ولا لا؟ درك انا كي نشري يخرج بالعيد. لا، هذه ما كلها راهي يخرجش. سمساره بديرها في راسك. لا. موال ما كانش خلاف يولي سوق راس. كاينش موال. كنا تجيب من الرحبه للرحبه، عروا الناس معناها كيما كان. واحنا نص الشعب ما يخدمش، قتلنا الشر من بعد ما نعيدوش من احنا. من بعد نتعب عليه، نتعب واحد عليه. يعيد وواحد ما يعيدش. دور جاي انا نتعب عليه ونعطيها له وياكلها كيك بلاش يا ونتعب عليه ونعطيها له وياكلها. واش رايك انت؟ انا يتعب، انا نتعب. نوض تاع 3 الصباح، نوض تاع 3 الصباح زيك راح نسالك انت نوض تجي انت تول مكاس تخلص 30000 في الراس. شكون يوقف بها في الليل؟ في الليل شكون يوقف بها برك؟ هم يصبحوا يباتوا يرقدوا كل نبات نايم. يجيك يخدم لك في ادارة، يخدم لك بستيل وهكا ويخلص 5 ملايين ويجي يقول لك العيد غالي. اروح اشتري قنطار علف ب 700 ومكس عمك فريد ب2 ملايين واروح انت بيع. علاش كاينه نقطة، est-ce que الزوالي اللي ما عندوش كيفاش ديروا؟ ما عندهم، est-ce que تعاونوه تساعدوه؟ ينزل، اول حاجة ينزل ربي رحمته، راك فاهمني؟ والناس كل تعاون هنا، ما كانش في الرحبه اللي ما يعاونش. اول واحد اللي يعيد هو الزوالي. رانا كلنا في بعضنا، نحن ناكلوا من بعضنا ونعيشوا من بعضنا. وبربي ان شاء الله الناس كلها تعيد وزيد يفضل الخير والرحمة. اسمع نقول لك، كنا نتبعوا السرقة هذه ونتبعوا المشاكل، nous sommes tous des voleurs، سراقين الكل، و nous sommes الكل ملاح. والله كيف نهضر، ربي يجيب الخير وربي ينزل علينا الرحمة في قلوبنا. زعما parce que ربي اعطانا رحمه، هم ما عطوا، نحن ما اعطيناش الرحمة لرواحنا.